لكل حكاية بداية وقصتنا تبدأ هنا عام ألف ومئة وثمانية وأربعين المكان سوريا على مشارف المدينة الجميلة دمشق كان زمن الصراعات فيه الخطر يحوم في كل مكان يحكي الناس عن فارس عظيم سيأتي يوما أبي ابدا مرحبا يا عمر طارق اهرب ايها الجبان مرحبا يا عمر صلاح الدين اهرب من سيفي اين كنا اه اجل فارس عظيم سياتي يوما طاري دي. ولذيذ خبز هذا الصباح افسح الطريق آه. يا لها من يد رقيقه اتركني للأسف سنضطر إلى قطعها أيتها اللصة آه! توقفي عودي إلى هنا هل أنت بخير أجل دعني وشأني إذا لماذا تختبئين في القمامة ماذا تفعل يا صلاح الدين نحن لا نعرف من هذا طارق كن لطيفا اسف لا تغضبي ها انت لقد وجدتك هيا الا تسمعني ابدا <applause> لقد رايتكما <applause> <طاية>، توقفوا لصوص <تصفيق> <تصفيق> هل قال لصوص لصوص لم اسمعه بوضوح بالمناسبه انا انيسه خبزا هذا الخبز منه؟ ليست سرقة بل هي اقتراض للأبد سلام إذا يا صلاح الدين وبعد هذا ابتعد عن طريقي الفرنجة يقتربون فليحمل الشباب والرجال السلاح هذه أوامر السلطان أدوا واجبكم احموا مدينتكم انت بخير يا اخي لم لم تنتبه انا بخير لم اعد صغيرا لتعد الى البيت فورا انت ايضا يا طارق سنوصلك في طريقنا شاهين اهذا صحيح الفرنجه قادمون كلا بل سبق ان وصلوا شاهين هذا السيف كان سيف والدي لسنوات طويله لم يجلب له العار مطلقا وانا ساكمل به هذه المسيره شكرا يا والدي اريد ان اتي معكما عندما تصبح اكبر سنا يا اخي واطول واطول بكثير ستكون المعركه قد انتهت حين تكبر سنجوب العالم معا ونحظى بمغامرات عديده اتعدني اعدك يا صلاح الدين لماذا نفعل ذلك اريد ان ارى المعركه لا اريد ان اموت نحن بلا ذاكرة كل شيء تمحوه الرياح والرمال كأمواج تتكسر على الصخور سقط الفرنجة عند أسوار المدينة وفي اليوم العاشر نفد مخزون المياه وبدأ الناس يشربون من برك في الطرقات لكن الله كان معنا وسيوفنا كانت حاده سقط العديد من جنودنا يومها ضحوا بحياتهم كي تبقوا انتم احرارا يكفي هذا لليوم يا صغار حيله ماكره يا صغير والان عد الى البيت قبل ان اشكوك لابيك فتى مشاكس شكرا يا صلاح الدين لا اصدق كل هذا من اجل جوهره ليست ايه جوهره بل نجمه فارس انها اغلى ياقوطه في العالم كله اكبر من كف اليد حسنا حسنا ولكن اخفض صوتك لا تقلق سنوصلها الى مصطفى ونستريح من القلق مثير للاهتمام صلاح الدين ماذا بك لم اخبر ابي بخطتي انه لقد رسم لي حياتي كلها يريد ان ادخل الجيش واحارب باسم السلطان كما فعل اخي وماذا تريد انت اريد ان ارى العالم خارج هذه الاسوار هذا ما اريد ولكن علي ان اشرح هذا لابي ان هذا قرار شجاع جدا الوداع يا عمر ساشتاق الى احاديثنا واين صديقك المتهور طارق اذا كنا سنرحل فعلينا ان نجد عملا أنت مصطفى؟ وماذا في ذلك؟ أنا اسمي طارق. سمعت أنك تبحث عن من يرافق قافلتك إلى مصر. نبحث عن رجال لا عن أطفال انا بضائع غاليه جدا انا لن اضيع وقتك سمعت انك رجل ذو بصيره البصيره هي ان ترى قيمه ما اعرضه افضل من يحمل السلاح في ثلاث مدن ذلك هو انت يا طارق انا لا لا لا, لا. احسن استخدام القوس لكن السيف ليس لي اعني الفريد والوحيد صلاح الدين اه صلاح الدين <applause> من؟ أمي، لقد رجعت صلاح الدين أبي هل أعدت التفكير في العمل مع ذلك تاجر؟ طارق يحدثه الآن آفق يا صلاح الدين نحتاج إليك هنا يقال إن ريجنالد سيعود لكي يحتل دمشق ومعه جيش بالآلاف السلطان يحتاج إليك هنا الناس يحتاجون إليك هنا أهذا ما قلته لشاهين أيضا؟ كيف تجرؤ؟ أخوك كان بطلا أجل واذا بقيت هنا لن اكون الا الاخ الاصغر لبطل كبير والحل هو ان تترك مدينتك واهلك ابي ارجوك ان تفهمني علي ان اجد طريقي انت حالم دائما انت تخزي عائلتنا كلا يا ابي ليس خزيا الا اعرف ماذا اريد بل الا اسعى الى معرفته الوداع يا ابي تحتاج إلى القوة فقط بل تحتاج إلى العقل. وأنت تمثل العقل؟ أجل يا سيدي أنا كذلك قد لا أكون الأضخم أو الأقوى ولكن ما من معركة إلا وأنقذني فيها عقلي. أنا لا أطلب منك عملاً إنما أنا أقدم لك فرصة. إذا يا مصطفى ما رأيك؟ درويش أخبر الفتى برأينا. أنه رفض العرض. قلت ليست مشكلة. حديث القوة والعقل لا يفشل أبدا. أنت قلت ذلك. هل يمكن أن توافر لومك حتى يعود رأسي إلى حجمه الطبيعي؟ لا يمكن أن أعود للبيت. ماذا أقول لهما؟ مرحبا، لقد عدت. أنا الذي تمردت على تقاليد العائلة. أين العشاء؟ آه مسكين. اسمع، أنا الذي أصيب في رأسه. آه، اختبئ. هذا هو. درويش ماذا يفعل هنا ليس مهما المهم ان نلقنه درسا كلانا في الواقع اعني انت لكنني ساشجعك ما معنى هذا سنعرف الان اتعني كلانا إذا نجمة فارس ستسلم في مخزن مصطفى ليلى حسنا سآتي إذا انتظري مكافأتي النصف الآن والنصف الآخر حين تتم العملية مصطفى ليس غبيا يجب ألا يشك في أنني خنته عند مهاجمتي يجب أن تكوني قاسية هذه ليست مشكلة ليت مهاراتك تساوي ثقتك <تصفيق> <تصفيق> لا بل هي أكبر <applause> هيا عندي خطة <applause> آه يا ويلي شائم جدا من هذا كله. لماذا؟ سننقذ مصطفى من درويش، نثير إعجابه، فيستأجرنا. نسيت المخاطرة بالجسد والحياة، ثم الموت المحتم. تفاصيل صغيرة. صلاح الدين؟ صلاح الدين؟ انتظرني. هي نجمة فارس اكبر ياقوتة في الجزيرة انها رائعة عليّا يجب ان نعد لرحلتنا لناخذها غدا الى مصر لحظة يا سادة اعتقد ان هذه تخصني سارقة استعد للموت لا تنسي كوني قاسية هيا سآخذ هذه بعد إذنك. مستحيل وأنا حي. كما تشاء. إلا أنها مجرد ياقوتة. مرحباً، هل طلب أحدكم بطلاً منقذاً يصل في الوقت المناسب؟ صلاح الدين، ما الذي جاء بك؟ أنيسة؟ أنتِ من كنتِ متخفية في الشارع؟ لن أجيب على هذا. والان اسمح لي امامي مهمه وانا كذلك <applause> درويش ماذا تفعل تامر شريكك <applause> عليك مع هذه اللصه ليسرقا نجمه فارس او هكذا كانت الخطه اليس كذلك يا درويش ستموتان ستموتون كلكم درويش اهذا صحيح معظمه فيما عدا اضافه صغيره اما عاد احد يطرق الباب احسنت يا درويش ليتك اخبرتني عنهم آه بالمناسبه هناك تغيير في الخطه ماذا ساخذ انا هذه شكرا الم اقل لك موت محتم عموما اظن اننا احسن التصرف الم تسمع بشرف المهنه اسف انا مبتدئ من المؤسف ان كل من شاهدوا السرقه ماتوا في هذا الحريق المروع لن تفلت بفعلتك هذه سافلت باكثر منها ماذا تقولين جوما ليست سرقه بل اقتراض الى الابد سلام لابد من ان نخرج من هنا هذه البراميل مليئه بالزيت لا اصدق هذا خسرت مالي وساموت ايضا الن تمنحنا عملا إذن؟ عمل لا عمل للاغبياء لا تساويان اكثر من براغيث في مهب الريح <applause> لحظه انيسه تدينين لي بخدمه <applause> بعد هذا ابتعد عن طريقي <applause> <applause> انتظرا ماذا عني انا لا يمكن ان تتركاني قلت نحن براغيث في مهب الريح <applause> النار ليس شاننا لا نعمل عندك <applause> بل تعملان كلاكما كم الاجر خمسه دراهم فضيه عشره <applause> ماذا هذه سارقة <applause> السوق عرض وطلب حسنا! والمأكل والمسكن. حسنا، ولكن أرجوك. <applause> النجمة، لا تقلق. أنت أخذت شيئا لا يخصك. وأنا سأعيده. لست مجرد فتى عديم الفائدة إذا. اتريدها تعال خذها ايها الغبي افسدت كل شيء سرت لي لا فائدة من الهرب يا فتى من يهرب آه لا أصدق تشكرني؟ لا، بل هكذا ألهيكِ. شكراً يا أنيسة. لم ينتهي حسابنا. آه، بعد هذا، ابتعدي عن طريقي. أنك رأيتنا يا صلاح الدين أنا ومصطفى أصبحنا صديقين حقا لا يعنيني أنكما أعدتما الجوهرة إن أخطأتما يا أبلهان ولو مرة ستطردان معك حق يحبك جدا اسكت صلاح الدين لم أغير رأيي لم ات لهذا انما جئت بسبب ما قلته لك لن تخزي العائلة انت ابني سمعت انك تحتاج الى سيف جديد هل انت واثق واثق جدا خذها شكرا يا والدي عد الينا سالما اكتشف دربك لقد نجحنا خرجنا من هنا وسنجوب العالم هل تعرف ماذا سنجد المجد والثروه المجد والثروه وهكذا بدات القصه